تما هذه الطريقه تكونوا لي كيديتو ان سول موديول ومن بعد ديروا 2 جور فوا 5 يقعدوا لكم 5 موديول يقعدوا لكم 6 موديول دونك 2 فوا 5 لي 5 موديول هذوك ديروهم ابار سيميولوجي وهذوك فيزيوبات قلنا نحيناها باسكو درناهم اي بوي 2 في 5 يعطوكم 10 يقعدوا لكم 5 جور الاخرين ديروهم سيميولوجي لا troisième كوش تاعكم باسكو سيميولوجي سي موديول اللي تبداو به لو ام دي تاعكم اللي تبداو به لي زوم دي تاعكم سينو الا ما تبداوش سيميولوجي تقدروا ديروها في الوسط اكسيتيرا سي ريست votre choix d'accord au début des examens faut faire chaque module la veille la troisième couche تاع les modules ديروها la veille les vacances est une chance pour voir les EMD passer parce que pendant le trimestre je pense pas que راح يكون عندكم الوقت تعاودوا ديروا les EMD parce que les EMD جايين مخلطين كامل لي cours et c'est fatigant chaque cours ديروه تحوسوا على l'EMD les cours les questions تاعو c'est pour ça que نفضل انا مور ما ندير la deuxième couche تاع chaque module نحل les EMD براحتي d'accord comportement à l'hôpital. Alors, les TP sont très importants, cependant ça dépend principalement du résident qui assure le TP. Donc, comme les TP, il dépend principalement يعتمدوا على le résident تاعكم. يعني إذا كان résident مليح راح ديروا دي تي بي ملاح، إذا ماشي مليح ما كان ضيعوا وقتكم معاه. يعني سيو هاي على الحق سيو تاسيستيو مع ان اوتر جروب اللي عندهم ان ريزيدون مليح داكور. دونك سا سا ريان تضيعوا وقتكم مع ان ريزيدون اللي هو ما تحملش المسؤوليه وما راهوش مبريباري اصلا لو تي بي تاعو. تسمى سي يحضروا مع لي ريزيدون لي ملاح. اسيستي افيك ان جروب كي ان بون ريزيدون. n'hésitez pas à poser vos questions pendant le TP, c'est votre chance de comprendre ce que vous n'avez pas comprendre ou là vous n'arrivez pas à comprendre. Donc soyez pas timide. Donc ما تكونوش تيميد ولا يعني ما تحشموش بالاسئله تاعكم. n'importe quelle question جات في بالكم سيسطروا عليها بالاحمر ولا اكسيتيرا ما لقيتوش الجواب تاعها في جوجل اكسيتيرا تقدروا تبوزيوها على لو ريزيدون تاعكم. À ne pas oublier, la blouse est obligatoire. Aussi ramener vos stéthoscopes et tensiomètres aussi. جيبوا معكم لو بريسي تاع لو بريسي يعني كتاب تاع سيميولوجي باش تشوفوا فيه لي بوين هذوك اللي ما فهمتوهمش ولا تنوتيو لي ديتاي اللي يقولهم لو ريزيدون ماشي لي ديتاي باسكو الكتاب فيه كلش. يعني تشوفوا الاسئله اللي ما فهمتوهمش ولا تتبعوا مع لو ريزيدون كون يعاود في لو كور. بريباري فو كور لا في مليح تبريباريو الكور يعني راح ديروه في تي بي لا في باش او موا بارتيسيبيو كي يسقسي الريزيدون تكون على بالكم بوين ما فهمتوش على بالكم بيه تقدروا تسقسوه اكسيتيرا ما تروحوش هكذاك باسكو يا كلكو ريزيدون كي يمبوزي دي كيسيون. Devant le malade, faut être sérieux, ne pas rire, parler avec votre camarade et bien entendre bien sûr le résident hadi bayna. لحقنا لا بارتي اللي تحبوها كامل اللي هي بارتي تاع جولدن ادفايسز وين نعطيكم نصائح ذهبيه اللي لازم تتبعوهم بوندون كامل لاني باش تنجحوا. هاد المره ما كثرت لكمش من لي جولدن ادفايسز كيما تاع دوزيام اني مي درت لكم كلكو كونساي لي سبيسيال ماشي سبيسيال تروزيام اني مي سون دي جولدن ادفايسز اللي ما حبيتش نكثر عليكم بزاف باش تقعدوا شافين عليكم. صاريا ندير لكم 100 جولدن ادفايسز ما تشدوا منها حتى وحده تما حطيت لكم غير شويه جولدن ادفايسز باش تشدوهم. الوغ النصيحه الذهبيه الاولى نو با دوني تو فوتر طون بور سيميولوجي ماشي كي كوفيسيون 4 استغفر الله تعبدوها لا دونك سي ان جور ولا دومي كيما شفتوا كنا نعطوا لها لي ماتيني في لا سيمين وعطينا لها اوسي ان جور اي دمي في الويكاند سي سوفيزون بور شاك سيمين. ماشي تقعدوا في سيميولوجي 2 3 جور وانتم تقراو تعبدوا في هذاك الكتاب استغفر الله يا ربي تقراو في هذاك الكتاب اي ابري لي موديول الاخرين ما تعطيوهمش الاهميه تاعهم داكور. دونك سيميولوجي راهي كيما الكويفيسيون تاع اناباد براتيكمون داكور. دونك نو دوني با فوتر طون بور سيميولوجي قراو لي زوتر موديول. Deuxième golden advice, ne pas faire les EMD qui ne contiennent pas de corrigitype. Alors, pour moi, c'est mon avis personnel, ça reste mon avis personnel. ما نديرش لي زو ام دي اللي ما فيهمش الحل باسكو نحس روحي ما نستفادش ونحس روحي نشوف دي كيسيون ديزولي ما على باليش الحل تاعهم. دونك بداو بلي زو ام دي الا نتوما من الجور اللي تقدروا تحلوا لي زو ام دي بلا كوريجي جو بونس كو راح يفيدكم وتحسوا بلي يفيدكم بوركوا با. انا بور موا جو تروف سا كاريمون انوتيل. حلوا لي زو ام دي اللي فيهم لو كوريجي ou il y la méthode تاعكم تحلوا même بلا corriger ça reste votre choix personnel.
Ne pas laisser les cours de sémiologie s'accumuler. Ça, c'est une advice typique. Absolument, ne faites pas ça. Évitez les révisions collectives. قلتها لكم بالك دوزيام اني زيد نعاودها لكم تروازيام اني. évitez تقراو اون جروب يا جماعه. باسكو القرايه اون جروب ما تجيب ما عندها حتى فايده. سي انيتيل كاريمون. ميم الا حسيتو روحكم افونسيتو تقدر وحدك تافونسي بلو دوبل. داكور باسكو تكونوا في جماعه على بالكم. كل واحد يجبد حكايته، كل واحد يجبد قصة حياته. انا تفكرت هذه تلقاو روحكم غير مع الحكايات والقرايه والو. تسمى éviter les révisions collectives pour moi c'est inutile. بالك مره في سمانه ولا زوج مع يعني مش سي با انايا تريفيزيو سيميو ولا حاجه هكا، مي باش تعتمدوا عليها éviter les révisions collectives. D'accord, c'est la meilleure méthode pour perdre votre temps. Toutes les modules sont de la même importance. قلتها لكم هذه تماشى مع الاولى اللي قلناها. ne donnez pas votre temps كامل sémiologie. les modules الاخرين مهمين تان. tous les modules sont de la même importance. والموديول اللي كنت داير فيه خدمت احمد خدمش فيه، والموديول اللي كنت داير فيه ما خدمتش احمد راح تخدم فيه. دونك فوالا عطوا كامل لي موديول la même importance باش تخدموا bien. alors il y a pas un trimestre facile que l'autre. شوف بلا كاين اللي يقول لك كاين تريمست هذا صعيب على هذا وهذا صعيب على هذا. نو سي على حسب الاكسبيريونس تاعك انت وشنو الحاجه اللي جاتك صعيبه. وشاك موديول ولا شاك تريمست عنده السلبيات تاعو والايجابيات تاعو. داكور كيما قلت لكم باغ اكزومبل سيميولوجي في تي 1 واعره، في تي 2 شويه سهله، في تي 3 شويه في تي 3 عندكم النورو صح تبان صعيبه ما هي سهله. داكور donc ما كاين حتى trimestre facile que l'autre. d'accord chaque trimestre عنده les inconvénients تاعو عنده les avantages تاعو. et je vous souhaite une excellente année. donc نتمنى لكم عام مليح. عطيت لكم كامل لي سكري تاعي، عطيت لكم كيفاش ننظموا الوقت، هضرنا على كامل لي موديول براتيكمون. هاد لو غيد فيه كلش. داكور ما تنساوش الى عجبكم لا فيديو ديروا جيم. D'accord, c'est extrêmement important. Vous abonnez à la chaîne bien sûr باش يلحقكم كامل لي فيديو من ورايا كي ندير les cours. et à la prochaine.